ترند جديد ولازم نجربه. هذا الشوكولا، وهون عنا الشيبس، بس لازم يكون عملح. وأنا نقيت ال sunshine sticks تبع دكتور فود على ملح. وهيك ذوبنا الشوكولا. وهيدا الشيبس برجع بقول لازم يكون على ملح. وخلطناهم مع بعضهم ليصيروا هيك. هيك خلطتهم كأنه قطعة شوكليت، وبنحطها بالفريزر قلب شي ساعة كرمال تصير جامدة كتير. وهلا على الفريزر. وبعد ساعة شلتها، جربوها ودوقوها، شي كتير كتير طيب، يعني شي حلو مع مالح، كتير طيبة.